إخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة تعلم الكهرباء من الصفر إلى الاحتراف مع البروف صلاح. لازلنا نتواصل معكم في لوحات التحكم، دورة تكوينية حول لوحات التحكم من الصفر إلى الاحتراف. فيما يخص اليوم غادي نشوفوا كومون شوازير لو كوبلاج دي موتور إلكتريك، يعني باللا بلاك سينياليتيك ومن ريزو دو طونسيون اللي موجود عندي كيفاش نكوبلي الموتور إلكتريك. واش ندير له كوبلاج يعني ايطوال ولا تريونغل نجمي ولا مثلثي دلتا ولا ستار، يعني كيفاش من لا بلاك سينياليتيك اللي موجوده عندي في الموتور والريزو، يعني شكون كيتحكم. ماشي انا اللي كنتحكم في الموتور، لا بلاك سينياليتيك ديالو والريزو الموجود عندي هو اللي كيحتم عليا انني نخدم هذا الموتور الكتريك، يعني نخدمو كوبلاج ايطوال ولا كوبلاج تريونغل. الور قبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله ما عليكم دعمونا بالمشاركه ديالكم. الا كنتي مازال ما اشتركتيش معنا خلي لي واحد زر، واحد ابوني، دير واحد الجيم، واحد التعليق يكون زوين ان شاء الله، تشجيع لنا للنشر المزيد في هذه القناه اللي غتكون احسن قناه ان شاء الله بالفضل ديالكم والفضل ديال الله سبحانه وتعالى. ما عليكم الا تشجعونا باش نزيدوا القدام ان شاء الله. اول حاجه قبل ما نبداو في لي كوبلاج ديال الموتور، بغيت نديرو بحال الكوبلاج ديال الموتور. اشنو خاصنا نشوف؟ اول حاجه كنشوف لا بلاك سينياليتيك. لا بلاك سينياليتيك هذه هي ديال الموتور، هذه هي ديال الريزو، يعني لا طونسيون اللي عندي. وهنايا لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. خدينا 3 ديال ليكزامبل، هنايا 3 ديال الامثله: 127 230 فولت، 230 400 و400 690. هادو بلاك سينياليتيك هما اللي غادي تلقاوهم بزاف، هادو بجوج هما اللي غتلقاوهم بزاف في لي موتور الكتريك. هادي كتبقى حاله قليله بزاف. الو هادو لي بلاك سينياليتيك، هذا ريزو دو طونسيون اللي عندنا اللي موجود عندنا. الاكثريه اللي كتكون موجوده عندنا هي 230 400 فولت اولا 220 380 عادي بحال. هذه هي اللي كتكون موجوده عندنا بكثره. الو عندنا لا بلاك سينياليتيك، عندنا الريزو. اشنو خاصنا نديرو لهم؟ واحد الدراسه، واحد الاناليز، يعني واحد الدراسه ديال البلاك سينياليتيك وديال الريزو، عاد نخرجوا الكوبلاج اللي غنعطيو لداك الموتور. واش نديرو ليه كوبلاج ايطوال ولا تريونغل، ولا ايطوال تريونغل، ولا تريونغل من البلاصه. كما كتشوفوا هنايا غادي نديرو واحد الاناليز ديال لا طونسيون ديال الريزو ولا طونسيون ديال الموتور. لا طونسيون ديال الريزو خدينا اكزامبل 230 400، هذه هي اللي عندنا موجوده بكثره. يعني اشنو كتعني هاد 230 وشنو كتعني هاد 400؟ 230 كتعني لا طونسيون سامبل، بمعنى ما بين فاز ونوتر، يعني ما بين فاز ونوتر. 400 فولت ولا 380 اشنو كتعني؟ كتعني لا طونسيون كومبوزي، بمعنى ما بين فاز وفاز. لا طونسيون كومبوزي ولا طونسيون سامبل، يعني نفرقوا بيناتهم. باش غادي نخدموا حنايا خدامين بالسيستم تريفازي، يعني 3 فاز. طبيعه الحال غنخدموا هذه مونوفازي، يعني مونوفازي يعني فاز ونوتر. هنايا كنخدموا بسيستم تريفازي، سيستم تريفازي يعني ما بين فاز وفاز، يعني غنخدموا بلا طونسيون كومبوزي. نجيو لا طونسيون اللي كنصيبو في البلاك سينياليتيك ديال الموتور. 230 اشنو كتعني؟ 400 اشنو كتعني؟ 230 كتعني لا طونسيون ديال اللي كتسيبورتي ان سول بوبين، يعني بوبين على هذا الشكل. هيا يعني هاد 230 كتسيبورتي بوبين وحده، ان سول بوبين، يعني القيمه القصوى، يعني القيمه اللي كتغذى بها ديال لا طونسيون. هاد ان سول بوبين يعني بوبين وحده كتسيبورتي 230. هنايا 400 يعني لا طونسيون اللي كتسيبورتي دو بوبين، يعني هاد البوبين مع هاد البوبين بجوجات كيسيبورتيو لينا 400 فولت. هنايا 230 ان سول بوبين، يعني بوبين وحده كتسيبورتي ليا 230، ودو بوبين معا يعني كتقسم عليهم هاد لا طونسيون كيسيبورتيو 400 فولت. دابا غادي نشوفوا اشنو الكوبلاج اللي غنديروا لهاد لا طونسيون. هاد لا طونسيون اللي خدينا ديال الموتور البلاك سينياليتيك
عندو 230 400. وهنا لا طونسيون ديال الريزو اللي عندي 230 400. يعني نفس لا طونسيون ديال الريزو، نفس ديال البلاك سينياليتيك. الوغ نبداو. دائما اي حاجه كنبداو بها الاولى وهي لا طونسيون اللي كتسيبورتي ان سول بوبين. ما كنخدموش بدو بوبين، كنخدمو بلا طونسيون الصغيره. يعني لا طونسيون الصغيره ديال الموتور هي اللي كنخدمو بها، الكبيره ما كنخدموش بها. كنخدمو بلا طونسيون الصغيره اللي كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. يعني كنخدمو بوبين وحده، هذه ما كنخدموش بها، هذه ما كنخدموش بها. كنخدمو بالسيستيم تريفازي، وكنخدمو لا طونسيون اللي كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. يعني هاد جوج هما اللي كنخدمو بهم، هادي وهادي، هاد جوج هما اللي كنخدمو بهم. الوغ غنبداو 230 اللي كتسيبورتي ليا ان سول بوبين. ان سول بوبين كتسيبورتي ليا 230. وعندي انا في الريزو ديالي سيستيم تريفازي عندي 400 فولت. يعني شنو غندير ليه؟ واش كوبلاج ايطوال ولا تريونغل ولا ايطوال تريونغل ولا تريونغل من البلاصه؟ نجيو نشوفوا هاد 230 نحطوها هنايا. ان سول بوبين قلنا كتسيبورتي 230. هاد البوبين كتسيبورتي 230 وهاد البوبين كتسيبورتي 230. وهادي حتى هي بطبيعتها كتسيبورتي 230. يعني كل بوبين السول بوبين كتسيبورتي ليا 230 فولت. في الريزو عندنا هنايا لا طونسيون ديال الريزو سيستيم تريفازي عندنا 400 فولت. يعني هاد 400 فولت نحطوها هنايا على هاد الشكل. هادي 400 فولت. 400 فولت الا درناها تريونغل، يعني الا درناها ايطوال اشنو غدير؟ غتقسم لي على جوج. يعني غتقسم على هاد البوبين وهاد البوبين. اشنو غتعطيني؟ هاد 400 غنقسموها على جوج غتعطيني 230. يعني غتسيبورتي من دو بوبين. يعني هاد 400 غنقسموها على هاد دو بوبين غتعطينا 400. يعني غنخدمو الكوبلاج هنا ايطوال. غنخدمو الكوبلاج ايطوال. الا بغينا نخدموه تريونغل، واش يمكن لنا نخدمو تريونغل؟ غنشوفو. قلنا تريونغل ان سول بوبين كتسيبورتي هاد لا طونسيون اللي عطيتها كامله كتسيبورتيها. يعني عطيتها 220 دخلات 220 ما بين فاز وفاز غتسيبورتيها كامله. دخلات 400 غتسيبورتيها كامله. يعني هاد البوبين كي دايره مع هاد لا طونسيون اون هنايا كي دايره اون باراليل. هنايا هاد لا طونسيون ما بين فاز ال و ال 2 مع البوبين الاولى البوبين الثانيه اون سيري. يعني هاد لا طونسيون كتقسم لي على جوج، يعني اون سيري. هنا العكس اون باراليل. هاد البوبين راها اون باراليل. يعني عطيتها 400 هنايا الا كانت 400 في الريزو راه غتجي 400 كامله. وهنا شحال كتسيبورتي ليا؟ كتسيبورتي ليا 230. يعني غتحرق. ما يمكنش ليا نديرو في هاد الحاله، ما يمكنش ليا نديرو تريونغل. يعني غادي نخدمو ايطوال. هنا غنخدمو ايطوال، ما يمكنش ليا نخدمو تريونغل. الا خدمتو تريونغل غتحرق ليا لي بوبين. غنخدمو ايطوال. فين هاد المثال هو هذا هو اللي كنخدمو به بزاف. ها هي لا طونسيون سيستيم تريفازي 400 و اللي كتسيبورتي ليا البوبين 230. هنا اش غنخدمو ايطوال على هاد الشكل. ما يمكنش ليا نخدمو تريونغل. الا خدمتو تريونغل غيتحرق ليا الموتور. غنخدمو ايطوال. ندوزو للمثال الثاني. هاد 230 400 غادي نخليوها على هاد الشكل. هنايا غنديرو هاد الاولاني 127 230 230 فولت. يعني شنو قلنا دائما؟ شنو قلنا؟ كنخدمو بلا طونسيون صغيره اللي كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. وهنا كنخدمو بلا طونسيون تريفازي سيستيم تريفازي. الوغ الا شدينا هاد 400 فولت الا قسمناها على 3 الا درنا كوبلاج ايطوال شحال تعطينا؟ تعطينا 230. يعني وهنايا شحال عندنا؟ غتعطينا 230 الا درناها ايطوال. وهنا شحال عندنا غير 127 اللي كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. يعني هاد لا طونسيون
ما يمكنش نخدم بها في هاد البلاك سينياليتيك ديال الموتور، يعني ما يمكنش نخدم بها لا ايطوال ولا تريونغل. هنا ما يمكنش نخدم بها هذه جامي انني هذا الريزو ديال 400 فولت غنخدم به هاد البلاك سينياليتيك ديال هاد الموتور اللي كيخدم ليا 127. يعني جامي اني نخدم به، ما عنديش حق انني نكوبليه لا ايطوال ولا تريونغل. علاش؟ غيضربوا لي لي بوبين ديالو، ما غاديش يسيبورتيو ليا 230. الا درتو ايطوال اقصى حد اللي كتسيبورتي، اقصى حد اللي كتسيبورتي كل بوبين هي 230. هنا عندنا غير 127 اللي كتسيبورتي ليا ان سول بوبين، يعني غيتحرق ليا الموتور. ما يمكنش ليا انني نكوبلي ايطوال ولا تريونغل. الوغ غنشوفوا المثال الثالث 496. 496 فولت. اشنو كنلاحظوا هنايا؟ لا طونسيون سيستم تريفازي كتساوي لا طونسيون ديال ان سول بوبين، يعني مساويين. يعني هاد لا طونسيون اللي غادي ندخل كتساوي هاد لا طونسيون ديال البيبون. يعني اشنو؟ تريونغل. هنايا 400 وهنايا لا طونسيون اللي كتسيبورتي ان سول بوبين هي 400 على هاد الشكل. يعني اون بارال هاد لا طونسيون اللي دخلت ما بين فاز وفاز كتسيبورتي البوبين كامله. يعني شنو نخدموا به هنا؟ نقدروا نخدموا به من ديبار، نخدموا به تريونغل. من ديبار نخدموا به تريونغل. واش عندي الحق نخدم به ايطوال؟ عندي الحق نخدم به ايطوال. نخدم ايطوال و تريونغل اللي بغيت، لو شوا عندي الحق. الايطوال غنخدم بلا طونسيون ريدويت، يعني غنخدم بلا طونسيون ريدويت واحد 5 سكوند ولا 5، وعاد يخدم ليا الكوبلاج تريونغل. غنخدمو من البلاصه تريونغل غنخدم به، ما عندي حتى مشكل. يعني شنو كتلاحظوا؟ الا كانت لا طونسيون ديال ريزو سيستم تريفازي قد لا طونسيون اللي كتسيبورتي البوبين، يعني غنخدم به لو شوا ايطوال تريونغل. بغيت نخدم به تريونغل من البلاصه نخدم به، بغيت ندير لا طونسيون ديال ريدويت وعاد نعطيه لا طونسيون يعني كامله نخدم بها. عندي لو شوا، عندي الحق نخدم به ايطوال تريونغل. هذه في الحاله الا كانت لا طونسيون دو سيستم تريفازي قد لا طونسيون اللي كتسيبورتي ليا البوبين. غنخدمو نشوفو هذا هو، غنشوفو 496. خليو هذه هي الاخرى، هذه هي قليل فين كنخدمو بها، يعني كنخدمو بهاد الجوجات بزاف وملي كنخدمو بهم. ربعمية 690. 400 على هاد الشكل. ناخذ اول مثال 127 230. دائما اشنو قلنا؟ كنخدمو بلا طونسيون سيستم تريفازي وكنخدمو بلا طونسيون كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. هذه ما كنخدموش بها وهذه ما كنخدموش بها، هادو ما كنخدموش بهم. يعني لا طونسيون سامبل ما كنخدموش بها، ولا طونسيون اللي كتسيبورتي لينا دو بوبين ما كنخدموش بها. كنخدمو بان سول بوبين ولا طونسيون كومبوزي. الوغ غنشوفو لا طونسيون كومبوزي. لا طونسيون دو كومبوزي 690. 690 الا درتها ايطوال قسمتها على جوج شحال غتعطيني؟ غتعطيني 400. 400 كبر من 127 بزاف. يعني هاد الريزو مع هاد البلاك سينياليتيك ما خدامش ليا، جامي انني نخدم. 690 في المثال الثاني 230. 400 230 400 فولت. هاد 690 الا درتها هنا على هاد الشكل، الا شديتها حطيتها هنايا على هاد الشكل 690 فولت. الا درتها اون سيري ما بين دو بوبين هما كيسيبورتيو ليا غير 230 اللي كيسيبورتيو،
هذه كتسيبورتي 230 وهذه 230. يعني هاد 690 الا درتها انا اون سيري يعني كوبلاج ايطوال شحال غتعطيني في ان سول بوبين؟ غتعطيني 400 فولت، يعني 400 كبر من 230. يعني حتى هاد لا بلاك سيناليتيك مع هاد لا طونسيون ما غاديش تخدم ليا، ما خداماش او لا جامي تخدم. بقى ليا المثال الثالث ديال 400 690. 400 690 على هاد الشكل. هنا قلنا 690 400 كما كتشوفوا هنايا. انا وصفقت وحطيتها هنايا، هذه ما تبقاش 230. يعني 690 كل بوبين غتسيبورتي ليا 400 فولت على هاد الشكل. هذه غتسيبورتي 400 وهذه 400. يعني هنايا الكوبلاج غادي نديرو ايطوال، الكوبلاج غنديرو ايطوال. واش نقدر نديرو تريونغل؟ لا. الا عطيت ما بين هاد دو فاز عطيت 690 غتسيبورتي البوبين كامله. البوبين شحال كتسيبورتي عندنا؟ كتسيبورتي عندنا 400. يعني ما يمكنش نديرو تريونغل. يعني هنا في هذه الحاله غنديرو ايطوال. وفي هذه الحاله ديال 220 ما يمكنش يخدم ليا، 127 ما يمكنش يخدم ليا. الو غنشوفوا اخر مثال هو اللي هنايا. هذه لا طونسيون الاخرانيه، هاد الريزو وهاد لي بلاك سيناليتيك كنخدموا بهم قليل. هذه هي حاله نادره، يعني حنايا اللي كنخدموا بها بزاف وهي لا طونسيون 400 اولا 690. هادو هما بجوج هما اللي كنخدموا بهم بزاف. هاد لا طونسيون قليله بزاف، ولكن غنعطيو فيها واحد المثال ماشي مشكل باش يزيد بنادم يفهم. 127 230 يعني لا طونسيون كومبوزي 230. وهنايا 127 230 230 لا طونسيون كومبوزي ما بين فاز او فاز. يعني ما بين فاز او فاز 230. يعني شحال الجهد اللي غتسيبورتي ليه ان سول بوبين؟ غتسيبورتي 127 وهذه غتسيبورتي 127. يعني هنايا هاد الكوبلاج غنديرو ايطوال. الكوبلاج غنديرو ايطوال. الو ولا عطيت هنايا الا خديتها في تريونغل هاد الكوبلاج يعني هنايا خدام ليا ايطوال بوحدو ما يخدمش ليا تريونغل. الا بغيت نديرو تريونغل 230 اللي عندنا في لا طونسيون كومبوزي ان سول بوبين كتسيبورتي ليا 230. يعني هاد 230 عطيتها كتسيبورتي بوبين وحده. وهنايا شنو عندنا؟ كل بوبين كتسيبورتي 127. يعني ما يمكنش يخدم ليا كوبلاج هنايا تريونغل، غيخدم ليا ايطوال بوحدو. فين غيخدم ليا تريونغل؟ غيخدم ليا في البلاك سيناليتيك ديال 230 400. هنايا 230 يعني شنو غنخدم به؟ دائما كما سبق وقلت لكم لاحظوا معايا في هذا المثال 400 لا طونسيون كومبوزي سيستم تريفازي كتساوي لا طونسيون ديال ان سول بوبين. اشنو خدمنا؟ ايطوال تريونغل. هنا عندنا 230 هنا عندنا 230 غنخدمو حتى هو ايطوال تريونغل. بغيت نخدم به ايطوال تريونغل نخدم به، بغيت نخدم به من بلاصه تريونغل نخدم به، ما عندي حتى مشكل. نمشيو لاخر مثال. عندنا 400 690 يعني عندنا 230 في تريونغل غتولي لنا 127 كتسيبورتي لينا ان سول بوبين. هنايا ان سول بوبين كتسيبورتي لينا 400. يعني ما يمكنش نخدم هنا بهاد الكوبلاج لا تريونغل ولا ايطوال. كيف ما كتلاحظوا تاخذوا واحد القاعده اون جينيرال، قاعده عامه. ملي تكون عندك لا طونسيون ديال الريزو كبر من لا طونسيون ديال البوبين كناخذوها ايطوال. يعني
النصف ديالها يعني اون سيري كنخدموها ايطوال. الا كانت لا طونسيون ديال الريزو كتساوي لا طونسيون ديال ان سول بوبين كنخدمو به ايطوال تريونغل. ولا كانت لا طونسيون ديال الريزو صغر من لا طونسيون ديال البوبين ما يمكنش نخدم به. كما كتلاحظوا عاوتاني هنايا الا كانت لا طونسيون ديال الريزو متساويه مع لا طونسيون ديال البوبين ايطوال تريونغل. ولا كانت لا طونسيون ديال الريزو صغر اكبر يعني اون سيري ضعفين يعني اكبر بضعفين من لا طونسيون ديال ان سول بوبين كنخدموا بها ايطوال. ولا كانت لا طونسيون ديال الريزو اكبر من ضعفين ديال لا طونسيون ديال ان سول بوبين كنخدموا بها ايطوال. الا كانوا متساويين كنخدموا ايطوال تريونغل. والى هنا تنتهي هذه الحصه ان شاء الله. الحصه القادمه غادي اليوم شرحنا لي كوبلاج ديال لي موتور، غادي ندخلوا في لي سيكسيون يعني كيفاش من لوحه التحكم. من الاول شرحنا لي كومبوزو، شرحنا لي ديماراج. اليوم شرحنا كيفاش نكوبليو الموتور. اشنو بقى لينا؟ باقي لينا نحسبوا لي بويسونس ديالو، يعني نحسب لا بويسونس اللي عندي ماشي غير في موتور، يعني انستالاسيون ديال شركه كبيره. يعني كيفاش نحسب لي بويسونس اللي عندي، لي بويسونس اكتيف رياكتيف الكوسفي يعني رابور دو ترانسفورماسيون الكوسفي الكورون. يعني خاصني نحسب بشحال غيتقام ليا هذيك لانستالاسيون، يعني شحال عندها ديال بويسونس. يعني اي انستالاسيون خاصها واحد ترانسفورماتور، يعني شحال غنجيب ليها ديال الانرجي، يعني شحال غنعطيها ديال لا طونسيون وشحال غنعطيها ديال الكورون. يعني الحصه الجايه ان شاء الله ما تمشيو فين، خليكم معنا الحصه الجايه ان شاء الله باش تتبعوا معنا الفيديو الجاي حول لي بويسونس ديال لي زانستالاسيون من الاول حتى الاخر. ومن بعد نشرحوا كيفاش لا سيكسيون ديال الكابل كيفاش نختاروه. والى هنا تنتهي هذه الحصه. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات ان شاء الله وتدعموا معنا شي دعوه ديال الخير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.